أهلا بيكم. وقت اللي ولادي في الكوليج وأنا متأكدة اللي برشا كانوا في نفس الوضعية ولا يمكن حتى مازالوا توا في نفس الوضعية، حسيتهم ما عادش يحبوا يقرأوا في البريمير. الحق الحمد لله عداو بريمير باهي على الآخر، ومكتب كان مع تحفون ويحبوا يمشيوا يقراو ويروحوا فرحانين، وحتى في الويكاند يستناو وقتاش يتعدى الويكاند باش يمشيوا يقراو. في الكوليج حسيتهم ولاو عباد اخرين. انا عندي 3 صغار، دونك وليت نلوج شنيا المشكلة، علاش الصغار ما عادش يحبوا يقراو المكتب، وأنا نحب ياسر القراية مش الجينيراسيون القديمة، وما نجمتش نفهم علاش هما ما يحبوش يقراو. يا أخي بديت نلوج بيان سور في كتب يحكي على الموضوع هذايا، وحبيت حاجة على تونس، كونتكست نتاع تونس. يا أخي نلقى كاتبة حطت ديمو ام ا يو اكس سور ديمو ام او تي على لي مو نتاعي ام ا يو اكس. وبالحق فريمون فهمت علاش الصغار ما عادش يحبوا يقراو، فهمت شنو هي المشاكل نتاع القرايه في تونس، في العالم، اما سورتو في تونس. لادام هذيا هي مدام سدس خليفه باش تجي معايا في لايف، وباش نحكيو على القرايه وعلى الامات وعلى معاناه العائلات، ونحاولوا نعطيو دي تيبس ودي استوس باش نعاونوا الامات ولا البيات ولا حتى لي جون، باش تكون القرايه رحله ممتعه اكثر. ان شاء الله نهاركم زين، نهار الخميس 8.